جميعنا يعلم أن الحكم يوم القيامة لله وحده لا شريك له، إن الحكم إلا لله. لكن خرج علينا الصلقلقي ياسر الخسيس زاعما أنه يوجد شريك لله في حكمه يوم القيامة وهي فاطمة، وأن الله يحكم فاطمة رضي الله عنها في خلقه يوم القيامة ويقول: أنت لك الحكم، خلاص احكمي بما شئت، من تحكمين به إلى الجنة إلى الجنة، أعوذ بالله، ومن تحكمين به إلى النار إلى النار. ينفذ فورا الأمر الفاطمي، أي أمر فاطمة عياذا بالله، فهي الحاكمة يوم القيامة. شاهد المشرك ياسر الخبيث. وأما ابنتك فإني أوقفها عند عرشي فيقال لها: إن الله قد حكمك في خلقه، أعطاك منصب الحكومة في الخلق، فمن ظلمك وظلم ولدك فاحكمي فيه بما أحببت فإني أجيز حكومتك فيهم. أنت الحاكم خلاص، اللي تأمرين به إلى النار إلى النار، من تأمرين به إلى الجنة إلى الجنة. ينفذ فورا الأمر الفاطمي. نصدق من يشيع القرآن الذي يقول إن الحكم إلا لله، أم الصلقلقي ياسر الخبيث الذي يقول إن الحكم إلا لفاطمة عمائم مزيفة؟